مكفي ب theorem 2 derivative of composition of functions. So هون يا شباب وصبايا إذا عندي I and J two intervals of R بشكل A belongs to I عندي function F رايحة من ال R I into R J لل R عم نقول إنه الإيمج لل I هي included بال J فالإيمج لل F هي بقلب الدومين لل G يعني اف اي موجودة بالجي حتى نقدر نعرف الفانكشن جي راوند اف اللي حكينا عنها المرات الماضية. سو جي راوند اف اكس شو بتساوي جي للاف اكس؟ اوكي فهي شايفينها من قبل جي راوند اف اكس بتساوي جي للاف اكس. فهون يا شباب طبعا بنقول اذا الاف ديفرنشبل بالنقطة A اذا الجي ديفرنشبل بالنقطة اف A هذا بيعني انه جي راوند اف رح تكون ديفرنشبل بالاي والديريفاتيف لجي راوند اف بالنقطة A رح تساوي جي برايم اف A مضروبة باف برايم A. اوكي سو هذا الثيورم ما حنعمل له بروف. سو جي راوند اف برايم اي بتساوي جي برايم بالنقطة اف اي ضرب اف برايم للاي. طبعا فيني احط هول الاثنين لانه اف اصلا ديفرنشبل بالاي فاف برايم للاي موجوده والجي بالاصل ديفرنشبل بالنقطه اف اي مثل ما قايلين هون بالاسامبشنز فجي برايم للاف اي موجوده فجي راوند اف برايم اي بتساوي جي برايم اف اي ضرب اف برايم اي. أما بالنسبة للديريفاتيف للإنفرس فانكشن إذا كان عندكم function which is strictly monotonic and continuous قلنا هيدي رح تكون عندها inverse وإذا كانت بالأصل differentiable بالنقطة A والديريفاتيف لل A ما بيساوي 0 derivative للf بالنقطة A ما بيساوي 0 f prime A not equal to 0 هذا بيعني كمان إنه الانفرس function f minus 1 اللي رايحة من fi into I هيدي كمان بدور رح تكون differentiable والf minus 1 prime fa بتساوي 1 على f prime لل a فالf minus 1 prime بالf a هي 1 على f prime لل a. اوكي كمان هيدي ما حنعمل لها البروف. اوكي سو derivative للinverse function نرجع بنقول اذا عندي f عندها inverse هو f minus 1 موجودة وعلى شرط f prime a ما بتساوي 0 لأنه مثل ما شفتوا هون رح تشوفها بالدينومينيتور الفانكشن f minus 1 بدور رح تكون differentiable والديريفاتيف لها بالنقطة f a اوكي بتساوي 1 over f prime a. هلا هون يا شباب وصبايا اللي عم نقوله مثلا من الرسمة إذا كان هون عندي slope m مثلا للكيرف f فهون بنفس النقطة عندي slope 1 over m فهيدا اللي بيعني theorem للديريفاتيف للinverse function. فهون يا شباب وصبايا كمان عم نقول أول ريمارك فهون f minus 1 إذا كانت differentiable بالنقطة fa طبعا وال f prime a ما لازم تكون بتساوي 0 so we can find the value of f minus 1 prime بالنقطة fa by observing that نحن بنعرف يا شباب وصبايا أهم أهم result بالنسبة أو أهم relation بين ال f وال f minus 1 أو تعريف حتى بالأصل هو f round f minus 1 بتساوي identity اللي هي identity x بتساوي x شو ما كانت ال x ف f minus 1 round f بتساوي identity إذا حطينا derivative من الجهتين derivative لل identity function هي x derivative لل x بتساوي 1 بيطلع عندي f minus 1 round f prime a بتساوي 1 هلا f minus 1 round f prime هي مثل g round f فبيطلع عندي f minus 1 prime بالنقطة f a ضرب f prime a بيطلع عندي هون كأنه اللي شفناها قبل شوي g prime بالنقطة f a هيدي الحكي g prime بالاف a ضرب f prime a فهون بدل g prime شو عم نحط f minus 1 prime ف f minus 1 prime بالاف a مضروب ب f prime a فهذا بيعني شباب وصبايا انه f minus 1 prime بالاف a شو بتساوي 1 over f prime لل a مثل ما شفناها بالثيورم. فهون عم نشوفها بطريقة تانية ف f minus 1 prime بالاف a بتساوي 1 over f prime لل a طبعا f prime لل a ما لازم تساوي 0 اوكي ما لازم تساوي 0 لحتى اقدر اقسم عليها. هون كمان if f is strictly monotonic and continuous on I and differentiable at A and such that f prime A بتساوي 0 اوكي هذا بيعني انه f minus 1 منا differentible بالf A. إذا كانت monotonic وإذا كانت continuous إذا كانت differentiable بس إذا كانت ال f prime A بتساوي 0 ساعتها f minus 1 ما حتكون differentiable بالنقطة f A لأنه ما بنقدر نقسم على 0 وهذا الشيء شباب وصبايا كتير بديهي إذا عندكم function مثلا عندها هيدي الاف عندها tangent line horizontal tangent line وإذا عملنا لها symmetry مثلا اوكي ها فأكيد by symmetry هون رح يطلع عندي vertical tangent line فهيدي derivative لها بتساوي 0 وهيدي ما نقول عنها منا differentiable بكل بساطة إذا بتكون مثل ال x2 وال x
radical x. انتوا بتعرفوا انه الاكس 2 من هون على الاكس بوزيتيف هي عندها derivative، عندها inverse function، والinverse تاعتها هي مين؟ هي radical x. فهيدي هون x2. اوكي، بس عم نحكي بالr بلس، وهيدي radical x. الاكس 2 عندها derivative بالزيرو بيساوي زيرو، مثل ما قلنا شفنا قبل شوي انه الفانكشن radical x منا differentiable بالنقطة زيرو. definition عندي function، إذا عندنا function f from I to r دايما we say that f is differentiable on the interval I on I. كنا عم نقول قبل at a. so هلا بنقول function differentiable on the interval I if and only if it is differentiable at any point of the interval. نحن قبل كل الحكي اللي كنا عم نحكي عم نشوف قبل شوي هو derivative بنقطة، فهون عم نحكي هلا derivative بكل الانترفل. so إذا الفانكشن f عندها derivative بكل النقط من الانترفل I، هذا بيعني إنه هي رح تكون differentiable on I، وبالتالي بنعرف هيدي الفانكشن from I to R لكل x نحط ال f prime x. so هيدي اسمها the derivative function of f and it will be denoted by f prime. قبل شوي كنا عم نقول f prime لل a، هلا بقى عم نحكي عن f prime كفانكشن، كل ما أعطيه x تعطيني f prime لل x. for example إذا كان عندكم function from 0 to 1 to r fx مثلا بتساوي x times 1 minus x يعني x minus x2. so الفانكشن derivative هيدي derivative function لل f هي let's say مثلا هون derivative لل x هي 1، derivative لل x2 هي 2x، بطلع عندي f prime x بتساوي 1 minus 2x. فقبل كنا عم نحكي عن derivative بنقطة، هلا عم نحكي عن derivative كفانكشن of x. The following theorem is easily deduced from theorem 1. theorem 1 اللي حكينا فيه عن f plus g prime بال a بتساوي f prime a plus g prime a. هلا بقى عم نحكي عن ال f وال g ك differentiable functions بكل النقط على الانترفل بالانترفل i. فإذا كان عندكم f و g دو differentiable functions بالانترفل i then f plus g differentiable على ال i، ورح تكون derivative للجمع بيساوي جمع derivatives f prime plus g prime. اوكي، فهون عم نحكي ك derivative functions مش بنقطة محددة. lambda f differentiable lambda f prime بتساوي lambda f prime. f times g differentiable derivative لل f g بتساوي f prime g plus f g prime. for all إذا عندي for all x in I g x ما بتساوي 0 so 1 over g رح تكون differentiable والدerivative لها هي minus g prime على g squared. ونفس الشيء الدerivative لل f over g رح تساوي f prime g minus f g prime g prime على g squared. وقلنا شبه صبايا هو ذاته اللي شفناه قبل شوي the same result اللي شفناهم سوا ب theorem 1، بس مثل ما قلنا theorem 1 كان عم نحكي بنقطة A. وين theorem 1؟ اوكي هيدا theorem. اوكي so the same result، بس بدل ما نقول هون بالنقطة A عم نحكي عن f plus g لوحدها ولمدا f و f g إلى آخره على كل interval I. اوكي، وبنفس الطريقة theorem 5 بنفس الطريقة شفنا إنه g round f prime بال a بتساوي g prime f a ضرب f prime a. فهون in general g round f prime بتساوي g prime round f ضرب f prime. طبعا هون g round f differentiable، إذا g وال f إن differentiable دايما بناخد هيدي hypothesis إنه f i موجودة بال j لحتى أقدر أعرف أساسا g round f. ف g round f prime بتساوي g prime round f كلياتها مضروبة ب f prime. هلا رح نحكي سوا عن examples ل the most common functions، أكتر functions بنتعامل معهم. رح نشوفهم سوا كيف بنجيب الديريفاتيف طبعا using the definition للديريفاتيف. أول شي رح نبلش سوا بالديريفاتيف لمين؟ للx to the power n. كلكم بتعرفوا شباب صبا الديريفاتيف للx n where n هي integer n هو natural number. حتى ديريفاتيف للx n كلكم تعرفوا إنه n x n minus 1. فهلا بدنا نشوف كيف بدنا نطلعها من خلال من خلال تعريف الديريفاتيف. اوكي سو رح ناخد هلا نشوف هذه الديريفاتيف بالنقطة A وبعدين نشوف for any x. اوكي فرح نشوف بدنا نجيب الديريفاتيف بالنقطة A. فبدنا نشوف يا شباب صبا fa plus h minus fa على h، هيدي اللي شفناها equivalent formula. وبدنا نشوف الليمت لما ال h وين بتروح على الزيرو. سو بدنا نشوف fa plus h minus fa على h، وبدنا نجيب الليمت لما ال h tends to 0. طب يا شباب صبا fx هي xn. اوكي سو fa هي an، fa plus h هي a plus h كلها to the power n. فخدنا 1 over h لبرا وصرنا عم نشتغل على هول الترمز اللي جوا. ف fa plus h هي a plus h كلها to the power n minus a n
مضروبة ب 1 over h. هلا من هون لهون هي يمكن شايفينها قبل بمرة، هيدي نيوتن باينوميال فورمولا. so a plus b power n شو بتساوي؟ a plus h power n هون بدي اياها شو بتساوي؟ بتساوي combination k n a n minus k h k و k from 0 to n minus a n. يا شباب صبايا هيدي الفورمولا تاعت الباينوميال of نيوتن. اوكي، فهيدي بتساوي C K N combination ل K N A N minus K H K minus A N. طبعا هون ال K مبلشة من الزيرو للآن. لاقوا شو عملنا؟ أول شي 4K equal to 0. خلينا ننتبه عليها 4K equal to 0. بصير عندي C0N C0N اللي هي 1 A N minus 0 اللي هي A N H0 H0 هي 1 مثل ما قلنا C0N هي 1 و AN minus 0 هي AN. فأول for K equal to 0 طلع عندي AN. AN هون و minus AN هون راحت، فبيبقى عندي sum من 1 للN لهيدي لهول الترمز اللي هن CKN AN minus K HK. فبرجع بعيد هيدا السم هي for K equal to 0 للN، بس نلاحظ هون for K equal to 0 إذا حطينا K equal to 0 بقيمتها بيطلع عندي H power 0 يعني 1 AN minus 0 يعني AN C0N يعني 1. فبيطلع عندي for k equal to بيطلع عندي an و an minus an بيروحوا بعض، فبيبقى عندي هاي السم بدل ما تكون من الزيرو عند الزيرو روحت an مع an، فصار بيبقى عندي السم من 1 للn ckn an minus k h k. فيا شباب وصبايا هيدا 1 over h. هلا فينا نضرب ب 1 over h. اوكي سو 1 over h فينا داخله لجوا بتصير عندي hk على h بتصير عندي hk minus 1. فهون hk على h فبصير عندي hk minus 1. فإذا بنقعد نفرطها لهيدي الإكسبريشن لك شو رح يصير؟ for k equal to 1 رح يصير هون عندي h0 an minus 1 c1n والباقيين كلهم for k equal to 2 الباقي كله رح يصير شو بقلبه من ال 2 لبلس للآن عفوا c k n a n minus k h k minus 1. فاللي عملته يا شباب وصبايا مثل قبل شوي، هون شلنا لما ال k equal to 0 رجعنا بلشنا من ال 1 ولما ال k equal to 0 راحت a n مع a n. واللي عملته هلا هون شلت for k equal to 1 لوحدة والسم رجع بلش من ال 2 للآن. سو وقت اللي شلنا ال k equal to 1 لوحدة السم مثل ما قلنا رجع بلش من ال 2 للآن. هلا يا شباب وصبايا انتبهوا شو بدي أعمل بعد ما قلنا إنه FA plus H minus FA بتساوي وصلنا لهون. أوكي هلا هيدي C1N بتساوي N AN minus 1. الليمت لما ال H tends to 0 شو بتساوي؟ هلا هون for K equal to 2 بيطلع عندي H2 minus 1 يعني H. for K equal to 3 بيطلع عندي H3 minus 1 يعني H2. كل هول اللي هون بقي فيهم H مضروبة فيهم. so لما ال H بتروح على 0 هيدا كل هيدا السم وين رح يروح على 0؟ رح عندي 0 plus 0 plus 0 إلى آخره. اوكي فلأنه ال H موجودة بكل هول فال H for K equal to عندي H1 for K equal to 3 عندي H2 إلى آخره. فال H موجودة بكل التيرمز تاعون هيدا السم، وبالتالي لما باخدها على زيرو هيدا السم كله رح يروح على زيرو. فشو بيبقى الليمت لألا؟ ليمت لألا رح يبقى مثل ما أنا C1N بتساوي N هيبقى عندي n a n minus 1. وبالتالي يا شباب وصبايا هذا الشيء بيزبط for any a in R. فالديريفاتيف لل fx اللي xn بالنقطة a هي n a n minus 1. وبالتالي الفانكشن f بدورة هي differentiable على ال R كلياته. وهذا الشيء اللي نحن كلنا بنعرفه الديريفاتيف لل xn شو بتساوي n x n minus 1. هيك بنكون برهنا فعلا الشيء اللي نحن بنعرفه دايما وبنستخدمه انه الديريفاتيف لل xn بتساوي n x n minus 1. هلا شفناها من خلال definition للlimit. فالديريفاتيف ل f prime x f prime x لل xn بتساوي n x n minus 1. طبعا استخدمناها من خلال تعريف الليمت وطبعا من خلال نيوتن باينوميال فورمولا. بنكفي هلا كلنا بتقولي كلنا بنعرف الديريفاتيف للساين بتساوي كوساين والديريفاتيف للكوساين بتساوي ماينس ساين. هلا شباب وصبايا مرة جدا نشوفها من خلال كمان الديفينيشن. فبدنا نجيب يا شباب وصبايا FA plus H minus FA over H. فهون يا شباب وصبايا كرمال مش ضروري نحفظها ومش ضروري يجي هي ذاتها بكرة، بس احنا هون لازم نعرف اوكي كيف عم نجيب هالديريفاتيفز. اوكي ف بدنا نجيب FA plus H minus FA over H. FA plus H هي sin A plus H minus sin A over H. هلا من هون لهون طبقنا trigonometric formula هي sin ل A plus B. فهون sin ل A plus H بتساوي sin A cosine H minus أو plus عفوا cosine A sin H.
فهون طبقنا ساين للسم للانجلز. اوكي، فساين ل A plus H بتساوي ساين A كوساين H بلس كوساين A تايمز ساين H ماينس هيدي ساين A الموجودة over H. فشو عملنا؟ هي أول خطوة. فتاني خطوة لقيت إنه هون عندي ساين A كوساين H وهون عندي ماينس ساين A، فخدت ساين A common factor بيبقى لي كوساين H minus 1 over H. اوكي، فاخدت اول شيء sin A common factor بيبقى لي من هون cosine H minus 1 over H، وهون cosine A حطيتها برا بيبقى لي sin H over H. لهلا يا شباب وصبايا زبطنا لها شكلها، اخذنا sin A common factor من الكوساين H ومن الساين A بيطلع عندي cosine H minus 1 over H، وهون خدت cosine A لبرا من هيدي، صار عندي sin H على H. هلا علمت نحن بنعرف شايفينها كذا مرة انه sin H over H وين بتروح؟ بتروح على 1 طبعا لما ال H بتروح على 0. فهون so we have that sin H over H بتروح على 1 لما ال H بتروح على 0. so بيبقى لي جيب الليمت لهيدي الكوساين H minus 1 over H. فيا شباب وصبينا نظبط لها شكلها. ليك شو عملنا؟ كوساين H minus 1 شو بتساوي؟ minus 1 minus كوساين H 1 minus كوساين H. فيا شباب وصبايا نحن كمان بنعرف مرة جديدة بالتريجونومتريك فورمولاز 1 minus كوساين 2 تيتا بتساوي ساين سكوير تيتا، 1 minus كوساين تيتا بتساوي ساين سكوير 2 ساين سكوير تيتا over 2. فهون نفس الشيء اللي عملته 1 minus كوساين H بتساوي 2 ساين سكوير لنص الانجل، هم بنسميهم هاف انجل فورمولاز. ف 1 minus cosine h بتساوي minus 2 sin squared على h over 2، طبعا عندي over h. من هون لهون اللي عملته اني حطيت اول شي خدنا minus لبرا واستخدمنا انه 1 minus cosine h بتساوي 2 مضروب ب sin squared لل h over 2. هلا ليك وش عملنا بعدين؟ هيدي ال h هون ضربت ب 2 وقسمت على 2، ضربت ب 2 وقسمت على 2. كيف يعني؟ هون هيك ضربت ب 2 وقسمت على 2، وحتى كمان ضربت ب H وقسمت على H كمان مش بس ب 2. فهون يا شباب وصبايا عندي هون 2، فضربت ب H over 2 لكي وقسمت على H over 2. اوكي واضح شو عملت هون؟ فهيدي هون minus sin squared على H over 2، فهون يا شباب وصبايا ضربت ب H over 2 وقسمت على H over 2. هلا وقت قسمت على H over 2 وعندي بالأصل في عندي H، فهون صار عندي H2 over 4 لأنه كمان هيدي عندي 2 نزلت على الدينومينيتور. فهيدي يا شباب وصبايا صار بتساوي sin h over 2 على h over 2 كلها to the power 2. ورجعوا شوفوا إذا بدكم هيدي h2 over 4 وهيدي h over 2 إذا اختزلتوا فيها رح يطلع عندكم h over 2 بالدينومينيتور، فرح ترجع تطلع لفوق 2 over h، فهي بذاتها هي. اوكي، ف h over 2 هون على h over 2 تحت الراديكال، فبترجعوا بتشوفوها هلا. فساين h over 2 ضربت ب h over 2 قسمت على h over 2، صار عندي هون h2 over 4 فحطيتها تحت الباور 2، فصار عندي ساين h over 2 على h over 2 كلها to the power 2. هلا بدنا نشوف الليمت لما ال h بتروح على الزيرو. لما ال h بتروح على الزيرو يا شباب وصبايا وين بتروح؟ هيدي مثل هيدي شكلها ساين ثيتا على ثيتا، فهي بتروح على 1 اوكي مثل قبل شوي، لانه ال h بتروح على 0 ف h over 2 بتروح على 0. فهيدي اللي هون بتروح على 1 مضروبة ب h over 2، ال h بتروح على 0، فالليمت تاعتها شو صار؟ 0 times 1، فالليمت تاعتها صار بيساوي 0. فشو بيبقى من الليمت الأخيرة؟ فهيدي مثل ما قلنا هيدي فإذا راحت على 0، وهيدي وين راحت؟ على كوساين A times 1. فبيبقى عندما هيدا بيعنيته إنه sin ل A plus H minus sin A over H بتروح على كوساين A as H tends to 0. وهيدا اللي بيزبط على A بيزبط على any x. هيدا بيعني إنه derivative للساين بالA بيساوي كوساين A، وبالتالي for any x in R derivative للساين x مثل ما بتعرفوا بتساوي كوساين x.